يا مساء السعادة وسكر الزيادة على عيونك يا ست الكل. أهلا وسهلا بيكي على قناة حلاوة أكلنا. لو أول مرة تشوفيني أتمنى طبعا تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس. النهاردة هنعمل مع بعض شوية رز بسمتي بالفراخ بالشعرية، كله في حلة واحدة. تنفع جدا في عزومات رمضان، حاجة كده شرفك بجد. تعالوا نشوف هنعملها ازاي مع بعض وبطريقة سهلة وبسيطة وسريعة كمان. يلا بينا. اول حاجه نجيب الحله، والماده الدهنيه دي على فكره احنا محمصين فيها شعريه قبل كده، تمام، عشان نستخدمها في الوصفه بتاعتنا. يبقى اول حاجه نستخدم الحله في ايه؟ هنحط الماده الدهنيه وهنحمر الشعريه وهنطلعها منها. تاني حاجه هنجيب الفراخ او قطع الفراخ اللي عندك، ايا كان بقى، فرخه، نص فرخه، ربع فرخه، ايه اللي عندك استعمليه، او ممكن تستخدمي لحمه كمان. هنحط دلوقتي الفراخ في الزيت اللي عندنا، تتشمع من الناحيه دي وبعد كده تتشمع من الناحيه التانيه، وهنشوف هنعمل ايه. يلا بينا. خلاص اتشمعت من الناحية الأولانية، هبتدي إن أنا هقلبها الناحية التانية. هنقلب الكمية كلها زي ما انتوا شايفين، وهنسيبها برضو لغاية ما تاخد لون من تحت. طيب، ولغاية ما تاخد لون حلو من تحت هنحط البهارات بتاعتنا اللي هتخلي طعم الطبق بتاعنا تحفة. أول حاجة تنزلي بالفلفل الأسمر، وهتنزلي عليها بشوية شطة كده حلوين، ولو بتحبي الحاجة حامية زودي شوية شطة أو قرن فلفل حامي. هنحط معاهم كمان الملح بتاعنا، وكل واحدة عارفة كمية الملح اللي بتحطها قد ايه. هنحط معلقة صغيرة من الكاري ومعلقة صغيرة من الكركم. هتحطي 4 فصوص من الحبهان وورق لورا ورشة كده من القرفة. عايزة تحطي عود قرفة حطي، بس أنا بحب القرفة الناعمة، بتدي طعم وتست أعلى شوية. هنحط عليها كمان رشة من جوز الطيب وما تكتريش، مش عايزة تحطي جوز الطيب ما تحطيش. هنحط عليها كمان باكو مرقة، اللي هو المرقة الصغيرة دي، أو لو مش عايزة ما تحطيش برضو. اللي هيخلي بقى طعم الأكلة بتاعتنا تحفة قشر برتقال. ابشري كده قشر برتقال، بس ما تنزليش عند المنطقة اللي تحت القشرة اللي هي البيضة، تمام. تاخدي بس الحتة البرتقاني اللي فوق، يعني قشرة برتقانة كده ولا حاجة. بعد كده هنحط بصلاية حلوة كده، وعليها كمان بشرة طماطماية كبيرة كده حلوة، والبصلة برضو تكون كبيرة، ولو مفيش كبير استعملي 2 صغيرين. هنقلب تقليبة حلوة وهنسيبها تاخد وتدي مع بعضها شوية. المعلقة اللي احنا حطيناها دي هتقولي صلصة؟ لا، دي معلقة كاتشب، يعني هتخلي الطعم كده مسكر شوية وهتديها طعم خرافي. هنسيبها تاخد تدي مع بعضها، ورجعنا لها تاني، يعني تقريبا 5 دقايق، مش متكتريش يعني. هتحطي بقى بسلة وجزر. الجزر بتاعنا بشرينه بالمبشرة، والبسلة طبعا كانت عندي في الفريزر وكده، طلعت منها يعني تقريبا يعني كوباية او نص كوباية من البسلة حسب الكمية اللي انت بتحبيها. كده بنعلي القيمة الغذائية اكتر، في فيتامين معانا هتخلي طبعا الطبق بتاعنا كامل العناصر الغذائية. آه طبعا احنا كنا قايلين في الاول احنا حمصنا الشعريه دي 3 كوبايات من الشعريه، تمام، ودول 3 كوبايات من الرز البسمتي المنقوع، تقريبا نص ساعه حطيناهم على الاكله بتاعتنا الجميله. يبقى عندنا كده القيمه الغذائيه كملت. عندنا كربوهيدرات في الرز والشعريه، وعندنا فيتامين في البسله وكمان في الجزر. عندنا بروتين اللي هي اللحمه، وطبعا شويه الفيتامينات التانية اللي هي بشر البرتقال والجزر والحاجات الحلوه دي كلها. هتحطي كميه الميه قدام كل كوبايه من الرز، عشان بسمتي كوبايتين من الميه. وعندي كمان قدام كل كوبايه من الشعريه كوبايه من الميه، تمام كده تمام. هنسيبها لغايه اما تغلي وتشرب شويه الميه، ونبقى يعني نفتح كده نلاقي شويه من بقبقه من الميه كده. شايفين بقى البقبقه دي اسمها بقبقه صح؟ هتوطي بقى عليها شمعة وهتسيبيها لغايه ما تستوي. تعالوا بقى نقدمها كده، كله طبعا في حله واحده، وكله برضه هيتاكل في صينيه واحده. ما احنا مش غاويين مواعين يعني، احنا الواحد خلاص طهق من المواعين. المواعين فظيعه. هترش عليها شويه بقدونس للتجميل وللطعم وبرضه لزياده القيمه الغذائيه، تمام كده تمام. واعمليها وادعيلي في اي عزومه في رمضان، تحطيها كده في نص السفره، حاجه عظمه بجد. انا لازم ادوق، ما انا لازم ادوق يا جماعه، مش بعد ده كله ما ادوقش. طعمها كان خطير. اتمنى طبعا يعني تجربي الوصفه دي وتقولي رايك في الكومنتات ايه. واتمنى برضو ان انت تشتركي عندي في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. يا رب تكون الوصفه بتاعت النهارده انها ترضاكم واكون خفيفه على قلوبكم. اشوفكم المره الجايه على خير في وصفه جديده من وصفات حلاوه اكلنا مع ندى الحديدي. تحفظوا الله ورعايته. مع السلامه.